Bonjour. Alors, dans le cadre toujours de la stratégie qu'on a établie ensemble concernant l'audio sur IP, j'ai reçu pas mal de questions concernant la qualité. Il dit, bon, comment ça se passe? On va traverser le son via câble de données. Est-ce que ça va refléter la qualité ratée, etc. Alors, je vais vous expliquer comment ça se passe. Normalement, ملي كندير لا ترانسميسيون في rapport numérique soit l'iOS SPD soit euh, via الاوديو سير اي بي راه شوف راه بحال مشيتي خديتي واحد ليليمون سونور وهزيتيه بكلي دونك راه الميم كاليتي. Comment ça se passe? Je vais essayer de vous expliquer le truc. Alors, normalement, ملي كنجي ندير لا ترانسميسيون on a déjà expliqué TCP/IP هضرنا على البروسيدور كومون سا سباس كيفاش تحط البروتوكول دو اوزي ديال ايزو انترناسيونال ستاندر ايزو انترناسيونال ستاندرديزيشن اورغانيزيشن اللي هي ايتابلات لا موديل اوزي لو سيستم اوفر كون دي اوزي سي اوبن سيستم انتركونيكشن دونك لا بروسيدور وعطينا ليكزامبل ديال ملي كتبغي تصيفط الشباكيه لخالتك في فرنسا كيفون البرودوي اكسيتيرا كيفاش كدار التران. دونك لو تي سي بي اي بي باش كتمشي نورمالمون كيمشي كوم سا كيمشي نوسيون دو ترام وفهاد لا نوسيون دو ترام اون ا دي كاين فهاد لا نوسيون دو ترام اون ا دي كاين بزاف ديال لي دوني اللي في كل كوش كيتحيدوا شرحنا هذا اكسيتيرا. دونك هنا كاين لونفوا ديال لي ترام دونك داك لو سون ديالك كيمشي بلو ترام. دونك هذا كونسيرن لا نوسيون ديال ستاندار ديال ترانسميسيون انفورماتيك اكسيتيرا. نحاولوا نشرحوه وكيفاش الكوريكسيون دي زيرور. غير بغيت نزيد واحد القضيه هو انه الحاجه الوحيده اللي زايده في الاوديو سور اي بي هي سكون ابل لا سانكرونيزاسيون. دونك يكون واحد لورلوج اللي سي سانكرونيزي كوم كوا بان باش يجيني لو طون اكزاكت باش ما يبقاش عندي ديك هذا لو بروبليم اللي كان بان النهار الاول فاش كنا بدينا كنهضروا على لا نوسيون ديال الاوديو نيميريك على باز دونك مع لا اس الاس بي دي كان داك الكراش سي بور سا كنديروا l'horloge. Donc هنا فهاد لا تكنولوجي اوسي كاينه لا سانكرونيزاسيون اللي غنهضروا عليها من بعد اون ديتاي سولون كل بروتوكول شنو كيدير. دونك نهضروا على هاد الترام. دابا نورمالمون ملي كنصيفط دي دوني دو ترام اون رياليتي راه هاد لي دوني دو ترام ملي غادي نجي نشوفهم شنو غادي نلقى فيهم غادي نلقى فيهم 0111 غادي نلقى فيهم جوست دي دوني نيميريك داكور. دونك دي دوني بينار 001 دونك شرحنا لو سيستم بينار شرحنا الله يخليكم اللي عنده شي مشكل ما فاهمش لو سيستم بينار ولا ما اسيستاش ما فهمش تي سي بي اي بي وداك البروتوكول قولوها ليا وانا مستعد نعاود نشوف ندير لكم كورس سبيسيال دو سا. دونك اون ا دي مني هضرنا على هاد لي دوني هضرنا اوسي على سكون ابل لو سيستم دو كوداج. قلنا بان هاد لو كوداج بان لو 01 كيتحولوا الكورون الكتريك هو باش كيمشي دونك ان سينيال اللي كيمشي سو فورم دو كورون الكتريك. وهضرنا على السيستم كوداج on a dit j'ai deux catégories de codage le codage phase ou le codage biphase. Le codage phase fait deux types اللي هما الRZ ou l'NRZ return to zero ou non return to zero. On a aussi parlé de la catégorie اللي هي biphase c'est-à-dire soit 0 soit 1 يعني bit واحد كياخذ deux phases pendant laps de temps. Donc هو كيتسمى catégorie biphase. Donc on a dit le système Manchester et le système bipolaire. On a expliqué tout ça là, etc. pour créer le signal carré. On a aussi dit que la septembre qui coule un modèle qui dit la modélisation qui dit modélisation démodélisation qui est le signal carré le signal sinusoïdal. Mais là parce qu'on dit la transmission entre deux équipements informatiques, c'est le signal qui me carré, il n'y a pas de souci. ولكن les cas, le signal qui me se forme de courant électrique. Alors, le signal se forme de courant électrique, c'est problématique. L'unité 1
l'unité 2 ملي غادي يمشي لو سينيال اوتوماتيكمون هاد لو سينيال هذا كيتعرض لي بارازيت. ça c'est la base du phénomène d'électricité. Alors on a expliqué déjà que le phénomène d'électricité ملي كيكونوا عندي اي élément مدوز كون électrique الا شنو كيطرا فيه هو انه كيطرا كيكون سميتو كيكون داير به واحد لو شون مانيتيك ديالو. داكور هذا مثلا اوتوماتيكمون داير به واحد لو شون مانيتيك ديالو. دونك البروبليم فين كيتطرح؟ البروبليم تيتطرح ملي تيتلاقاو ملي كنكون مدوز دو سورس ولا دو سيبور دو بريز ديليكتريسيتي كل واحد كيكون فيه شون مانيتيك. شنو كيطرا هنايا؟ الوغ هنايا كيطرا عندي لو فري بروبليم اللي هي سكون نابيل لانترسيكسيون اونتر دو شون مانيتيك. الوغ هاد لانترسيكسيون شون مانيتيك هنا فين تيتكرياو لي بارازيت. وهنا في الفينومين واحد الفينومين كيطرا اللي هو فيزيك ديليكتريسيتي سامبل هو انه كيطرا واحد سكون دي l'immigration ديال les électrons ou l'absorption des électrons, c'est-à-dire اللي كيكون السورس d'électricité اللي كتكون le plus forte et كتابسوربي les électrons من الفابل. alors هنا ملي كتابسوربي اوتوماتيكمون ان السينيال كيوصل ناقص دي زيليكترون دونك ما كيوصلش لو سينيال تيل كال. دونك هنا ça pose vraiment problématique. Alors quand ça pose problématique هنايا مشكل ديال بصح. alors فهاد المشكل ديال بصح ما غاديش يمكن لي نكون انا ندير واحد لانستالاسيون دون مانيير او نوتر مره بعد مره ولا شي حاجه تقدر توقع ليا. alors هنا ما غاديش يبقى يوصلوني لي دوني تيل كال. alors فهاد الحاله شنو خاص؟ فهاد الحاله خاصني كيفاش هاد لو سينيال اللي خرج من هنا هاد لاباري تعرف بان هاد لو سينيال اللي وصله هو هذاك اللي بغا تصيفط لاباري الاخرى. alors هنا كاين ce qu'on appelle des manières de correction des erreurs ou là des manières de détection et correction des erreurs. اسهل عمليه اللي غادي نشوفوها نشرحها لكم هي ce qu'on appelle le bit de parité. le bit de parité c'est un truc hyper facile. donc كنزيد واحد البيت de parité باش نقدر ناخذ هذا. دونك مثلا انا عندي 7 ديال لي دوني. دونك عندي 0 1 1 1 0 فوالا. دونك عندي 7 ديال لي بيت. دونك كنزيد واحد البيت اخر. داكوغ مزيان. غير داك البيت اللي غنزيد كيتسمى لو بيت دو باريتي. ملي كنزيد داك لو بيت اش كيقول لك؟ كيقول لك ايكوت داك لو بيت اللي كنزيد باش يوليو عندي 8 ديال لي بيت وفي 8 ديال لي بيت خاص يكون عندي لو نومبر دي زامبير يعني عدد الوحدات يكون بير يعني قابل للقسمة على جوج. بحال شنا دابا هنا شحال عندي جوج 4 5 دونك 5 سي ان بير. اذا البيت دو باريتي في هذه الحاله شحال غيكون 1. داكوغ لو بيت دو باريتي غادي يكون هنا 1. علاش؟ باش نولي عندي 3 باش يولي عندي 6 ديال الوحدات. داكوغ الا كان عندي البيت ديجا بير دونك بحال دابا هنايا عندي شحال عدد الوحدات؟ عندي توتال 2 4 6 8 نو 2 4 6 8 لا خص يكون عندي غير هذا فوالا. دونك هنا في هذه الحاله هذه كانوا عندي شحال عندي؟ دونك سمحوا لي باش يجيني اكزاكت كنكتب صغير انا مالي باش فوالا. دونك هنا عندي 2 4 6 7 دونك شحال عندي من واحد؟ عندي 3 الوحدات اذا ان بير. دونك كنزيد واحد هنا باش يولي عندي بير. هنا في هذه الحاله عندي شحال؟ 4 الوحدات دونك ديجا بير. اذا في هذه الحاله البيت دو باريتي اللي غيتزاد سي 0. دونك هاد لا مانيير il est capable de détecter واش كاين ايرور. دونك الا الميساج اللي وصلني للجهه الاخرى باغ اكزومبل هاد لو ميساج هذا هاد لو ميساج هذا باغ اكزومبل هو اللي كيوصل للجهه الاخرى كان ديتيكتي ولكن اجي الا تبدل هنا واحد ولا 0
راه غنديرو اون بلو باش نعرفوا البلاصه اللي جات فيها ليرور. الا بلاصه هاد الواحد ولا عندي زيرو. بلاصه الواحد ولا عندي زيرو. هنا غادي نجي نحسب في التوتاليتي جوج ربعة. عندي جوج. لا باردون راه غلطت في شي حاجه، سمحوا لي نرد لي ميساج كيف كان. فوالا دونك هنا ولا زيرو. فوالا هنا طرا ليرور. هنا فين طرات ليرور؟ هي اون بلو. هنايا غادي تقول لي فوالا طرات ايرور. دونك عندي جوج ثلاثة. اذا ما يمكنش لو نومبر ديزاين يكون امبير. طرات ليرور. غير هو الكاباسيتي ديال هذا لو سيستيم هذا كتبان في انه كابابل دي ديتيكتي ليرور في واحد ليكا، ولكن ما كابابلش يعرف فين كاين ليرور. الوغ في هذه الحاله غادي يعاود يطلب لا غوترانسميسيون. دونك كابابل دي ديتيكتي ليرور ولكن ما يقدرش يكوريجيها حيت ما عارفهاش فين. يقدر يطرا على اوتر بروبليم. عاوتاني مثلا ايماجيني معايا هاد الزيرو هذا الواحد تا هو تبدل بزيرو. دونك شحال عندي من ليغور؟ عندي جوج. من غادي نحسب واحد جوج. دونك بالنسبه له صحيح لان نومبر ديزاين ايبار. اذا هاد لو سيستيم il est incapable de détecter un nombre d'erreurs pair. يعني كيديتيكتي غير لي زامبير. دونك الا كان الا تبدل بيت واحد يعيق به، تبدلوا ثلاثه يعيق بهم، خمسه يعيق بهم، ولكن جوج وربعه وسته ما يعيقش بهم. دونك لي نومبر دو بير هذا. اذا سي سيستيم اللي هو انفاليد ما يمكنش يخدم اكسيتيرا. دونك في هذه الحاله ils ont développé حوايج اخرين اللي هما سكون نابيل واحد القضيه كنا كنخدموا بها اللي هي القسمه الاقليديه. ليكواسيون اكليديان. الوغ ليكواسيون اكليديان سي كوم سا. دونك شنو كندير هو انني كنشد النومبر اللي عندي داكور، كنحولو لاكس وهذا وكنقسمو على واحد لا فالور بيان ديفينير وكنخرج ريزولتا. كيفاش كنحول لا فالور مثلا اللي غادي نقسم عليها هنايا باغ اكزومبل غتكون هي اكس او كاري اكسيتيرا على هادي. دونك شنو كندير ملي كنجي ندير ليكواسيون اكليديان؟ شنو كنعطي؟ بحال دابا هذا بغيت نحولو، شحال عندي هنا من رقم؟ دونك هادي 0 اكس على بويسونس 2 3 4 5 6 7. دونك انا ديجا عندي 7 ديال الارقام. دونك شنو كندير؟ كندير فيهم غير اللي فيهم واحد. اذا اللي فيهم واحد هنا سي نبداو من اليمين. دونك هنا بلاتي 0 1 2 3. دونك عندي 4 و 5 و 6. دونك اكس انا غنكتب حداها 6 اكس على بويسونس 6 بلس دونك بلس سمحوا لي x à la puissance 6 plus x à la puissance 5 plus x à la puissance 4 plus bien sûr هنا 3 و 2 x ce sont des zéros ما كناخذهمش plus 0 حيت x à la puissance 0 1 هي 0 هي 1 plus 1 plutôt. فوالا دونك لاحظوا معايا انا عارف بان عندي 8 الارقام. دونك كنبدا من هنا هذا x à la puissance 0 هي 1 x à la puissance 1 هي x x à la puissance 2 3 4 5 6 et 7. دونك هو عارف بان هادو كاينين فيه 6. دونك اللي فيهم 0 ما تنحسبهمش. داكوغ اللي فيهم 0 ما تنحسبهمش ما تنحطهمش. نحط غير لي زيكس بلي بويسونس اللي عندهم ايكيفالون د 1 وكنجي لوبيراسيون ديالي. داكوغ هادو كنجي لوبيراسيون ديالي وكندير لهم ديفيزي هادو. اوبي غادي نمشي باغ اكزومبل ملي غادي نجي مثلا لهنايا كنحط العدد اللي عندي انا هو هذا. دونك نصغر لهم لا طاي ولا غير لا طاي 8 12 فوالا ها هما. وتندير القسمه ديالي
على واحد العدد اللي تيكون بيان ديفينير دونك يكون متفقين عليه. جو في بروندر مثلا x à la puissance 3 مثلا d'accord plus x à la puissance plus x plus 1 مثلا. هذه لا ديفيزيون هذه تيكونوا شوف هذه تيكونوا متفقين عليها ليميتور الريسبتور. دونك بهذه العمليه هذه شنو غيولي عندي؟ فوالا بهذه العمليه هذه كتخرج لي واحد الريزولتا معينه ليكواسيون اكليديان. دونك في الاخر شنو كنصيفط انا لافورماسيون اللي تنصيفط لافورماسيون اللي كنصيفط الريسبتور. دونك كنصيفط له الريزولتا ديال هذه اون بينير لونفوا ديال هذا السيستم بلس هذا الريزولتا. اذا شنو كيدير في الريسبتور ديجا حنا متفقين على هذا عنده دونك هذا ما يمكنش يغلط فيه. دونك اش كيدير كيشد داكشي اللي صيفطتي كيقسموا على هادو يشوف واش الريزولتا هي. دونك الا كان فيها شي ايرور بهذه العمليه الي كابابل دو ديتيكتي ليرور فين هي. دونك هادو سو سون دي استيوس مديورين ديجا في لا تكنولوجي تي سي بي اي بي بليس من بعد هاد دونك هادي كديتيكتي النومبر ديرور كيف ما بغى يكون داكور باسكو عندها خوارزميات ديالها باش كيكالكولي لان عنده دو بارتي. دونك الخوارزميات ديالو باش كيكالكولي وكيرد داك لانفورماسيون. دونك دوك الخوارزميات باش كيكالكولي يعني كابا لينا ديجا بعدا العامل اللي غتقسم عليه هذيك x 3 بلس x بلس 1 ما يمكنش يطرا فيها ايرور. هذيك صحيحه 100% لان ما كتصيفطهاش. هذيك كاينه عند لو ريسيبتور متفقين عليها فهمتي. هذيك ملي كتانستالي اكسيتيرا فهذيك اون نورم اللي متفقين عليها القسمه كتكون على هذا. دونك لي دو لا طرا شي خطا في شي واحد كيدير خوارزميات باش يديتيكتي ليرور الا طرات كيلكو سوا لو نومبر ديرور و سخا كابابل ميم دو كوريجي لان كيولي عارف النومبر ديرور كيف ما بغى يكون ويلي كابابل دو ديتيكتي داك ليرور فين جات وكيكوريجيها. و سا سي تري امبورطون. دونك هادشي شرحنا به لا مانيير باش ملي كنكونوا خدامين تهنا بان الدوني كيف ما صيفطتيها كتوصل داكور كيف ما بغات تكون الدوني كتوصل. غير هنايا في هذه اللي غنهضروا على واحد القضيه اللي غنهضروا عليها من بعد هي اللي سكون ابي لي بروتوكول باش كنخدم. كاين لي بروتوكول كونيكتي لي بروتوكول نون كونيكتي نشرحهم من بعد اون ديتاي وناخذ لهم دي زيكزامبل اكسيتيرا بحال هكا. دونك هذه غير بور فوز اكسبليكي بانك ملي كدير الاوديو سور اي بي راه الكاليتي كتوصل تيل كيلكو سوا لي كونديسيون لان الحاجه الزمونه اللي كاينه في النيميريك هو انه تشوبي اور نو تشوبي اما كيكون او لا تكون اما كتوصل لانفورماسيون او ما كتوصلش. ما كاينش شي حاجه سميتها الكاليتي كطيح ولا هذا. دونك كنبقى نخدم ميم كاليتي ميم تروك مي بون الكاليتي ديالي كتوصل لانفورماسيون كتوصل الى لي بوسيبيليتي دو ديتيكتي ليرور اللي كاينه تروك اللي ما كانش او نيفو د لانالوجيك. دونك لانالوجيك الا كانت راه شي بروبليم كتسمع البارازيت سير لو شون. البروبليم هنا لا طرا شي حاجه فريمون غراف ما غاديش يوصل لو سون ما غاديش ياخذو. Mais en général, le câble de réseau informatique, c'est les Torsadi, c'est plus sécurisé que, c'est plus sécurisé mais plus solide pour la migration des données. Donc, Aslan Mdior pour migration des données, donc c'est très solide, très blindé. Les données à tel point, on a fait un test. Imaginez, on a fait un test d'envoi d'un son analogique. Au lieu de mettre câble de son, درناه في câble réseau informatique blindé. Imaginez ما درناش لا تير خدمنا غير بالبوان شو خدمنا بوان شو بوان فخوا ما برونشيناش لا تير ما عطانا لا بارازيت لا حتى شي حاجه. فريمون الى ان كاليتي سوبيريور. غنحاولوا ان شاء الله في سنه لا كونفينمون غنحاولوا نجمعوا واخا غير 5 ولا 6 وغنحاول نشوف معكم هادو بلي تي بي اكزاكت. الوغ جيسبر ان هاد لا فيديو تشوفوها مزيان انكم تحاولوا تخدموا لي على هاد لي زانفورماسيون اللي عطيتكم دابا. N'hésitez pas comme toujours si vous avez questions etc. راه كاين لو جروب واتساب كاين لو جروب عندكم فيسبوك لو تو ميم لو تليفون الله يخليكم. لو بلوز امبورطون دو بروفيتي قراو هادشي اي دي كيسيون اكسيتيرا. فانا غنحاول نصيفط لكم دابا دي دوكيومون ديال لي مارك وحاولوا تخدموا على دوك لي مارك ونشوفوا كومون سا سباس لي شوز اكسيتيرا. المهم هو انكم تبحثوا في هادشي. قسما بالله كو سي د لافنيغ. حد دابا صافي سي فيني
مالو صافي سي فيني دابا لا فوا اي بي داخله دابا حتى في التيفي نفس الكونسيبت. دونك الا فهمتها غير في الاوديو غتفهمها في التيفي غتفهمها في كلشي. الوغ بون ريسبسيون، et à la prochaine ان شاء الله.